سحور ولا فطور؟ لا، من يوفانتس كاليميرا. يعني يسأل على اصابتي، على وضعي، دخلت ملعب. يعني اقضي اليوم كالعادة تمرين بسبيتار، بعدين ارجع، خاصة هسه شهر رمضان، التقي مع الولد بشار وامجد وهمام، ونسحر كل يوم سويه ونفطر سويه. اكثر شيء بالبيت. ما اكو، ما نتابع، اكثر شيء بالتليفون يعني. هم قلت لك يعني ولد بشار وامجد وهمام دائما احنا سويه. من واحد يشتاق له بهذا رمضان يكون ياكل الفطور؟ مهاوي. سحور ولا فطور؟ فطور. فطور سمك وتمن احمر. الاثنين لازم تعامل وتشتري. يوميا واحد يدفع، يعني كل يوم على واحد. لا، احنا ناخذ يعني مكملات غذاء، يعني على مود انه ما ياثر على صحتك. يعني هي صارت تقريبا نقدر نقول مثلا العملية الاولى انه صار بيها يعني اشكال، بس الحمد لله هسه هاي يعني العملية الثانية انه سويتها، والحمد لله بديت الاعداد ودخلت ملعب، وان شاء الله الامور طيبة. لا بالعكس، يعني استفاديت. انا صح طلعت انه اعاره، بس استفاديت من الدوري البرتغالي، من الدوري اليوناني، رجعت هنا لعبت مع السيليه، قدمت مستوى جيد، موسم جميل، بس الحمد لله يعني هاي حال كرة القدم وجتني الاصابة. يعني هواي مدربين، خاصة مدرسة حمو بابا، بعد مدرسة حمو بابا لعبت كثير من الأندية بالناشئين والشباب والأشبال، فهواي مدربين صاحبين الفضل على مهند. أمي. يعني يسأل على إصابتي، على وضعي، دخلت ملعب، ما دخلت، فيعني تواصل. إن شاء الله جاهز يعني أنا. يعني شفت البطولة، يعني ما شاء الله إنه الجمهور هو اللي حل البطولة، خاصة بعد ما العراق أخذ البطولة صار فد شيء حلو يعني هذا الشيء اللي لفت انتباهي، إنه الجمهور اللي حل البطولة. أيمن. والله هواي لاعبين، يعني صراحة هواي اكو لاعبين يستحقون الاحتراف خارج العراق، واتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله. يعني عندك ابراهيم بايش، محمد علي عبود، محمد قاسم، كرار، فهواي اكو لاعبين يعني. محمد راضي. أحمد راضي. رعد حمودي، الكابتن رعد حمودي. يعني هم هواي يعني اللاعبين، بشار، جستن، همام، بس يعني كمهاجمين مثلا علاء عباس، أيمن حسين. لا، من يوفانتس صحيح. قبل النوم؟ بونويت. زين، هاي البرتغالي؟ بالبرتغال بونويت. باليوناني؟ باليوناني ما اعرفها، بس كاليميرا. صباح الخير. ما اليونان ما يعني ما بقيت فترة طويله، بس حفظت يعني بعض الكلمات. زين، بالبرتغالي ايش حافظ؟ بالبرتغالي bom dia. يعني شنو؟ يعني صباح الخير. كلمة اعطيني. bom dia صباح الخير. زين. boa noite تصبح على خير. olá يعني مثل مرحبا. يعني بطولة آسيا للناشئين، بطولة غرب آسيا. أني ميمي، أمي سمتني. أنا كنت صغير أصيح لها ميمي، ما أصيح ماما، ف لا مشت ميمي.